السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا اش نقول لكم، انا واحد الزلال مني ما كان كنت غادي كنتسركل في الدرب، كندور نايقه زنايقه زنايقه، حتى كتبان ليا واحد المهمة، اش نقول لكم، بياسه قرطاسه تقلب في ال poubelle ديال الزبل. ويلي كيفاش زعما المهمة غتقلب في بركاسه ديال الزبل؟ لا كاينه شي حاجة تما. ولكن انا طلعت مريقل، خليتها حتى سالات، عاد مشيت كنجري موراها نحينقص. قلبت البركاسه لقيت فيها واحد البسطه، ولكن قبل ما نقلبو تميت غادي كنجري موراها دك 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 دك، ولكن ما قبضتهاش، لقيتها شدها الطاكسي ومشات بالخف، كاين زربن. ولكن هنا غتبدا القصة ديالي، هنا غادي يوقع لي شي حاجة اللي ما عمرني تخيلتها، وهنا غادي نندم، هنا غادي ندم على داك الخير اللي بغيت ندير، والاحرى انا ما بغيتش ندير خير، بغيت نتشكر زعما باش نبان زوين ويدوروا معايا. وهنا كنعرف بحق المثال ديال ما دير خير ما يطرا باس، ولكن هادشي ما كيعنيش اننا ما نبقاوش نديروا الخير، حيت اي حاجة مكتبه لشي واحد غادي تصيبو. لذلك يا اخي دير الخير ونساه، غيرجع لك بالخير، يقدر يرجع لك بومزيون، ولكن هذاك حتى هو خير ماشي مشكل. انا عباس كنعيش في فاس، فاس حاكمه العلامة راكم عارفين. في العمر ديالي 40 عام، ما مجوج ما تجوزها، حتى حاجة اللي كتنفع في هذه الحياة ما دايرها. عا كنخدم في واحد لوطيل في الليل، وبنهار في العشية كنتزلل على المهمات صافي ديال المهمة ديالي. عاد جابو النهار يدي الليل، ما كاين لا مرا لا احمد لا محمد. غادي كنسركل في الدرب اللي حدانا كنتزلل، حتى كتبان ليا واحد المهمة تكون في عمرها شي 30 عام ولا 35 عام بحال هكا. اش غنقول لك، نقولوها جميع قرطاسه يا اخي قرطاسه. ولكن انا اللي تار الانتباه ديالي كيفاش انسانه نقية زوينة لابسه زوينة، اش نقول لك، لابسه ال classe، شي حاجة شي جلابه وداك الشيء راكم عارفين. كتقلب في كرواسه، نقول بركاس، قلب بركاسه ما جات ليا ما هياش. ولكن انا اش نقول لكم، طلعت مريقل، بقيت كنتسنى حتى سالات مشات بحالها. مشيت كنجري، قلبت موراها ال poubelle، لقيت فيها واحد البسطه، وبلا ما نقلبو تبعتها. ومني تبعتها ما قدرتش نشدها، لقيتها شدات الطاكسي وركات معايا، وانا مقلب البسطه ونلقى في la carte nationale بسميت محمد، بسميت محمد، وشي وراق مهمين بحال la carte guichet، la carte visite. الفلوس ما كدورش، تقول ريال حمر ما يدورش. وانا اول حاجة طاحت لي في بالي هي نهز داك البسطه وندير للبوليس ونعاود ليهم شنو واقع ونجيب حالي على اساس يصيفطوا المولا. ولكن انا كان عندي هدف اخر، ما ربما يطلع مولا شي واحد بوك العاقه ولا شي حاجة ويعيط ليا ويقول لي لقيتي وكذا والله يرحم الوالدين ويعطيني شي بركة ديال الفلوس. انا طميميع اش غندير، طميميع وصافي. المهم انا كنت كنتسنى فيهم يعيط ليا شي واحد ويدور معايا ويعطيني شي بركة ديال الفلوس. اش غنقول لكم، وقع العكس يا خوتي، وقع العكس. ومن بعد سيمانه عيطوا لي البوليس، الو الو السلام عليكم، اجي عندنا. اييه واخا هي هذيك. مشيت عندهم سولوني قالوا لي واش كتعرف محمد زابيط، زابيط ولا زنابيط راني ما عقلتش. وهذا محمد هو هذاك السيد اللي لقيت في la carte في البسطام ديالو اللي لقيت انا شحال هادي وديته للبوليس. وانا نقول لهم بالعمى ما كنعرفوش، فين كنعرف وداد محمد؟ هو يقول لي شوفوا كان وانا نتفكر داك خونا، قلت لهم داك خونا اللي لقيت في la carte، لقيت في البسطه كذا وكذا. قال لي اياه هو هذاك اللي كنسولو عليه، واش كتعرفو؟ قلت لهم اودي راه ما كنعرفوش، انا راه شفت هذيك la carte nationale صافي. نقول مع خاطري واه هادي دجاجه بكامونه، وهادشي اللي ظنيت انا مع بالي. وقالوا لي كتعرف هذيك السيدة اللي كانت كتقلب في ال poubelle؟ قلت لهم بالعمى كانت هذيك هي اول مرة واخر مرة نشوفها. المهم هي هذيك قالوا لي سير في حالك وديت نعيطوا لك صافي. مشيت بحالي صافي، هي هذيك مشيت في حالاتي. ولكن انا من بعد غادي نعرف بان محمد زنابيط لقاو مقتول في شي طوموبيل، ولكن هادشي انا باقي ما فراسيش، انا ما قالوا لي حتى حاجة. هي هذيك خرجت في حالاتي. كتعرفوا داك المثال ديال غتعيش اكفس ساعة في حياتك؟ انا عشت اكثر واكفس شهر في حياتي، وهذا الشهر هذا اللي غنعاود لك. المهم ملي وصلتو حتى لهنا، واللي ما دايرش abonné يديرها، واللي ما دايرش j'aime يديرو، واللي بانت لي شي حاجة ما هياش يكتبها في commentaire، الطيارة يلاه غادي تقلع ونقلعو. المهم انا مشيت في حالاتي، ولكن هما بقاو مراقبيني فين ما مشيت وفين ما جيت، وهادشي كامل بلا ما نعرف انايا. وراقبوا حتى التليفون ديالي، وبقاو سارحيني واحد المدة، والمدة ديال سيمانه، ولقاو راسي خاوي ما عندي حتى علاقة بشي جريمة، وعارفيني هزهو نهضر مع الدريات وصافي. وما يرجعوا يعيطوا عليا، وهنا صدموني وقالوا لي كل شيء. قالوا لي كل شيء، وقالوا لي بلي هذاك خونا راه لقاوه مقتول في واحد الدرب خاوي. زيد. زيدوني زيد باقا شي حاجة اخرى. وانا اش غنقول لكم، شدني القرد، انا عارف راسي صقع وصقع وصاد اللور. وقالوا لي ديك البنت اللي كانت كتقلب في ديك ال poubelle الا شفتيها زعما تعرفها؟ قالت لهم نعرفها، انا نعرفها، انا نعرفها. نتوما عارفين انا زلال وكنعقل على الزين، ولكن انا كنتسنى فيهم يقول لي شي حاجة، وليت باغي فوقاش نخرج. هما يقول لي شوف غتمشي بحالك وغتقلب على ديك ختنا، غتقلب عليها، والنهار اللي تلقاها تحصل بينا، وراه ما تنساش غنعطيك واحد المكافاة. وانا كيف قلت لكم في الاول طميميع، بقيت كنقلب صافي. قلت لهم واخا، مشيت بقيت يوميا كنسالي الخدمة، كنجي في العشية كنهبط الحومه ديالي، ديك الحومه اللي لقيتها كتلوح فيها، كندور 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 يوميا لعل وعسى نتلاقاها. ودوز واحد الشهر ولا 22 تقريبا، انا بقيت حافظ، بديت صافي قطعت الياس بانني غادي نشوفها شي نهار. واحد النهار مورا بشي ايامات تيقول لك الصدفة خير من 1000 ميعاد، خير من 1000 ميعاد. حتى كتبان لي ديك الفتاة الجميلة غادي، لا هي لا ماشي هي. انا مشيت قربت لحداها وحكرت فيها مزيان، لقيتها هي. والله الا هي والله. وانا نعيط لداك خونا في البوليس، عيط لي قلت له والله الا هي، حتى قال لي بشوية صاحبي، حتى هضر بشوية، قلت له والله الا هي لقيتها، والله حتى هي قدامي صاحبي. قال لي شوف بقى تابع، انا غنصيفط لك الدورية دابا يدي. بقيت تابع الزنقة الاولى، الزنقة الثانية، الزنقة الثالثة، دخلت لي من واحد السويقه ودخلات. انا غادي نعرف من بعد بانها عيطات لشي واحد، وهادشي حيت عاقت بيا بانني تابعها، وعيطات لواحد خونا وقالت لي راه شي واحد تابعني، راه ما عرفت واش من بوليس ولا شي واحد عادي. قال لها شوفي بقاي غادية وزي من هنا زنيقه ومن زنيقه حتى غتجي عندك. بقات غادية وانا غادي تابعها، الزنقة الاولى الثانية الثالثة الرابعة، غتخرج لي واحد الشغل، واحد الشغل اش غنقول لك، ويزني قرشطني ودي الكلب، وزني ديال الفاق علقني. لي شوفها علاش تابعت السيادي، وشوفها راه كنعرفك مزيانه، راه كنعرفك مزيان، والله يا ديال امك وباقي نلقاك موراها كنضرب ديال امك تنمحيك، كنعرفك راك معروف. دخلات طلقني، كنت بقى شادنا واحد 2 دقايق اخرى اش نقول لكم. ها هي هذيك طلقني وانا عيط الخون، قلت لها صاحبي راه تعطلوا عليا البوليس صاحبي، راه تعطلوا ليا صاحبي، اش هادشي كديروا معنا صاحبي، تعطلوا عليا صاحبي. قال لي راه قلت لي كذا وكذا، قلت لي راه شدني واحد الجغل قرجتني كذا. لي شوف غتجي عندنا الكوميساريه دابا، اش غنمشي ندير السي؟ قال لي شوف غتجي. صافي مشيت عندهم، السلام لاباس، عاودت لهم plan من A حتى ل Z. قال لي واخا، وهاد السيد اللي شتيه تعرفو؟ انا قلت لهم نعرفو، اش نعرف من غيره؟ ويجبدوا لي واحد الالبوم ديال التصاور، شي 1000 تصويره ولا 2000 ولا ما نعرف، هادي لا هادي لا الاولى الثانية الثالثة الرابعة. المهم وراوني واحد العدد كبير ديال التصاور، حتى كيبان لي واحد خونا مقلضم قلضم وصحيح، وانا نحكر فيه مزيان ولقيته هو هذا. قلت له هو هذا، والله الا هو هذا، هو هذا، هو هذا. قال لي عكر مزيان، قلت له هو هذا، هذا هو اللي عنده اللحية، هو هذا. صافي طلقوني، سير اش غنقول لهم، تكون وصلت شي 12 ديال الليل ولا الوحدة. صافي قالوا لي سير بحالك تنعيط عليك، ومشيت في حالاتي يا خويا. بقاو كيقلبوا على داك خونا، وهذاك خونا علاش جبدوا لي التصاور ديالو، حيت عنده سوابق. صافي بالخف مشاو ليه جابوه نهار الاخر، جابوه عيطوا عليا قالوا لي واش هو هذا؟ قلت لهم هو هذا. صافي مشيت في حالاتي، شدوا خونا جاوبوه البيرو ديال التحقيق، وبداو كيحققوا معاه، فلان بن فلان هي هو هذا. المهم بقاو كيحققوا معاه، هادي من هادي من هادي. خونا اش غنقول لك، باينة خونا مدوز الجرائم وداكشي، بطبيعة الحال ما غاديش يقرب بسهولة. قالوا واش كاين شي فلانه شي سيده عيط لك واحد السيد كنتي تابعو؟ قال لهم لا. في الاول نكر ولد العبد، نكر ما بغاش يجي من الطريق، بقاو مزيرين معاه، قرية ما تقر، قرية ما تقر، قرية ما تقر، تزيروا مع الطرح مزيان. قال لي ما زكاو بلا ضرب بلا والو. انا نقول لكم، قال لي ما ودي هذيك السيدة فلانه بنت فلانه كذا وكذا، وهادشي كامل بغاش يقول لهم حتى شكون. سخوط الوالدين كاموني تتحكى على الريحة. مشاو جابو ختنا، جات طق جلسوها بداو يسولوها في كتعرفي فلان بن فلان، حتى البسطام ديالو كذا، ما بغاوش يجيو على الطريق، زيروا مع الطرح. قلت لهم زكاو زكاو بلا ضرب بلا والو، انا نعاود لكم كلشي. هذاك محمد زنابيط راه ماشي انا اللي قتلته، راه قتلو هذاك اللي شادين، هذاك خونا اللي شادين. قالوا شكون هذاك خونا اللي شادين؟ قالت لهم رشيد اللي قرب بيا وجابني ليكم، هو اللي قتلو. انا كانت المهمة ديالي هي الاغواء. كيفاش الاغواء؟ بحال هكا سولوها. قالت لي يوم الاغواء، نعم سيدي، انا المهمة ديالي كنغوي الناس كيوقفوا ليا، كنوقف في واحد البلايصه، زعما راني اش نقول لكم، بائعه هوا. راكم عارفين بائعه هوا اش كديروا، كيفاش كتصيد les victimes ديالها. المهمة ديالي الشاف هو كتجيبو كيتصيد، كنديه كنتساوى معاه على الثمن كذا وكذا، كنمشيو لواحد البلاصة باش نعطيو الغرض. ورشيد كيتبعنا بالموطور بطبيعة الحال، مع كنوقفو كيوقف علينا رشيد، كنكريسيوه كنزيدو بحال. قالت لهم بان ديك السيدة انه سرقنا. محمد زنابي سرقنا ليه 3 المليون. السبب انه علاش كان هز هذيك الفلوس، حيتاش كان باغي يدير العربون شي واحد، حيتاش كان داير معاه شري شي شقه. يا مسخوط الوالدين، مني انت باغي دير فيها حاجة هز معاك 3 المليون مسخوط. وهي تعاود ليا كيفاش شمات هذاك السيد. قال لك مولفين، قالت لهم بان حنا مولفين كنوقفوا على الناس كنجبدوا عليه الموس كذا وكذا، صافي طق كيجبد عليه كيحط اش عنده. هاد محمد صحيح ولد العبد مقلضم، قالت لي مقلضم من الاخر مع كذا، وكتبدا كيتنطر ويدافع على راسو طاق بوات تربح الموس. ما عرفت كيفاش تزلق لرشيد، نتوما راكم عارفين هو قد الجغل مسخوط، زلق ها مشى في القلب نيشان واحد ما كاين لا هك ولا هك. وقالت لهم ملي ضربوا الموس حنا هزينا الفلوس وهربنا، ما كانش كيسحاب لينا مات، كنا راسنا خفينا شي حاجة دابا يفيق ويزيد ولا يدي شي واحد وما يسحبش لينا مات. وكان رشيد وهاد المهمة في اي عملية كينفذوها كيقسموها بالتساوي، كيقسموا الفلوس بالتساوي. ولكن كانت هاد العملية ديال هاد محمد زنابيط هي اخر عملية ليا، وهادشي كامل كون ما لاحتش هذيك المهمة لاحت البسطام في ال poubelle ديال الزبل ما كنتش غادي نلقاه انايا، وما كنتش غادي نديه للبوليس. واي حاجة كتوقع راه ماشي صدفة، راه كاين الله سبحانه وتعالى الفوق كيشوف كل شيء، واي حاجة الا وعندها سبب. وكيف ما نتوما كتعرفوا الروح عزيزه عند الله. ورشيد تم الاتهام ديالو بتهمه القتل العمد، وباينه غيحكموا عليه بشي 30 عام ولا 40 عام. والميمه تم الاتهام ديالها بالاغواء وممارسة الدعاره والمشاركة في الجريمة. وكيف العادة هنا غتكون سالات القصة، سالات القصة، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هذه القصة. وكيف ما نتوما عارفين صياد النعامه يلقاها، هادو طارو تاعياو وحصلوا في الاخر. محمد زنابيط مكتاب ليه التالي الرواية ديالو هنايا، كتبقى الميمه ورشيد غير سبب وصافي. واللي وصل حتى هنا يدير j'aime الفيديو الا كان باقي ما دارهاش، وما تنساوش تصليو على الرسول عليه الصلاة والسلام. دمتم سالمين.